مشاهدينا الكرام، اهلا بكم في عدد جديد من حصه ميدين بلادي التي تنقلنا واياكم هذه المره الى مصنع صفسر بولايه سطيف. اذا اردتم ان تتعرفوا عن كيفيه تصنيع البورسلان تابعونا. صفسر شركة رائدة في الخزف عالي الجودة. اكتسبت صفسر شهرتها وبجدارة في التميز بإنتاج خزف عالي الجودة. أجهزة ومعدات حديثة لاختبار وقياس الجودة، نظام أوتوماتيكي لخلط المادة الأولية عبر الاستعانة بمراقبين مختصين. ينتج صفسر 12,000 متر مربع من الخزف سنوياً. شركة صفسر هي يعني بصراحة غنية عن التعريف، معروفة في أنحاء الوطن الجزائري، والتاريخ تاعها يطلع يعني منذ الاستقلال. الوالد ربي يرحمه كان مقاول بناء من أكبر المقاولين في الجزائر، ومعروف يعني هو بالخدمة تاعو بالسيريو بكل حاجة، يعني معروف من عند الشعب، معروف من عند الدولة الجزائرية. دار عدة مشاريع كبرى في الجزائر. ما بين المشاريع الكبرى في الجزائر les projets de grande envergure tels que les châteaux d'eau, les ponts, les bâtiments. Donc il a construit des milliers et des milliers de logements. جامعة سطيف فيه دي ليسي، دي زيكول، فيه يعني مشاريع كبار، يعني اللي هو معروف، كان معروف باسم قدور مازا، ولكن الاسم هو عبد القادر سكلولي رحمه الله. من بعد في 1987 ما تحولناش، زدنا ضفنا لشركة البناء، ضفنا لها الصناعة، دخلنا في المشروع تاع الصناعة وصناعة الخزف. بدينا بالمشروع الأول اللي دخل بديناه في 1967. ولكن قبل هذا نرجع لواحد جوست ان بتي بوان سينيالي. اول بروموسيون ايموبيليير في الجزائر هو دارها الوالد. كان ربي يذكره بالخير خليفه بن جديد لهنايا في سطيف، وكانت الدوله دارت ليطا لونسي المشروع هذا تاع البروموسيون ايموبيليير، et c'était une ville pilote. Donc le premier projet a été attribué au défunt père Abdelkader, et c'était une réussite. Et puis après, le projet تاع la promotion immobilière راح للجزائر كامله، والحمد لله اليوم رانا نشوف مشاريع كبيره في الجزائر تاع la promotion immobilière. في 1967 كما قلت مشينا للصناعة بالإضافة للبناء، ولكن البناء احنا قعدنا نبنيو غير المشاريع اللي هي تخص صفسر، يعني لي زونيتي دو برودكسيون وكل حاجة تابعة لصفسر، لأن فيه مشاريع كبار وشيدنا مشاريع كبار. في 1990 الوحدة الأولى تاع صفسر الإنتاج تاع الخزف دخلت في حيز الإنتاج. الوحدة هذه كانت ما بين الوحدات الأولى
في الجزائر اللي انذاك دخلوا في السيراميك، وكنا قليل يعني بصراحه. واليوم الحمد لله راهي كاينه يعني كميه معتبره في الجزائر من ناحيه الخزف، وتغطي لي بوزوان ولا لو بوزوان ناسيونال. Et on est en train d'y aller vers, c'est-à-dire je parle de la masse, hein, parce que nous on est déjà dans l'exportation, mais l'ensemble est en train de partir vers l'exportation. شركة سافسر الجزائرية لصناعة الخزف والمواد الحمراء هي مجمع عائلي لعائلة سكلولي مختص في إنتاج الخزف ومنتجات حمراء منها السيراميك والأجر الأحمر، توظف أزيد من 800 عامل في مختلف وحداتها بكل من ولايات سطيف وقسنطينة. وخلال سنوات من الخبرة بدأت من عام 1996 اكتسبت الشركة سمعة وشهرة في صناعة الخزف عالي الجودة في السوق المحلية، تعد من أعرق وأشهر العلامات التجارية المحلية. البداية في مصنع الخزف تكون من المادة الأولية التي تستورد من الخارج والتي تأتي غليظة قبل أن تتجه إلى الطحن بمطاحن خاصة، لتأتي المرحلة الثانية التي تعرف بورشة الخلط، أين تخلط المادة الأولية قبل أن تتجه إلى الأفران، ويتم خلط المادة الأولية وفقاً لمعايير خاصة وحسب رغبات الزبون. هذه ليطاب الاولى تاع البروسيس تاعنا كيما راك تشوفي من هنا. الوغ اون ا دون نوتر كومبوزيسيون بلوزيور ماتيير، وهنايا سي لي كيسون هادو سي بور فير نوتر كومبوزيسيون، سي دي كيسون ا بالونس كيما راك تشوفوا يجيبوا، وعندنا اون كومبوزيسيون بيان ديتيرميني اللي راح نديروا دي فوزيل باش نديو هاد لا ماتيير باش نروحوا ليطاب دو بروياج اللي راح نشوفوها ان بو بلي تار. يعني المرحله الاولى تاع تصنيع البورسلان تبدا من خليط خاص للمواد الأولية المتمثلة، يعني من نتحفظوا على ذكر المادة الأولية. دركا من بعد ما شفنا لا بوزي والميلونج تاعنا تاع لا كومبوزيسيون، اون فا باسي على ليطاب تاع البروياج كي سفي بار فوا يونيك. راكو تشوفوا لي برويير تاعنا نديرو افيك دو لو اي اون فا برويي لي ماتيير تاعنا باش نلحقوا ليطاب الاخرى تاع اون بودر باش نبريسيو اون بودر. هادو اللي راكم تشوفوا لهنا اون فا باسي بوغ تشوفوهم. هادي سي لا بارتي تاع البروياج باش نديرو الباربوتين. لا باربوتين هادي on va la mettre dans des mélangeurs, نفوتوها من بعد un atomiseur. سما avec une source de chaleur la barbotine هذيك va se transformer en poudre. ولا poudre هذيك راح نديروها في لي سيلو هذوك اللي رانا نشوفوهم فاس. دركا كيما راكي تشوفي هذيك لا باربوتين هذيك اللي خلينا في لي ميلونجور راح تفوت في لاتوميزور سو فورم ليكيد. كي تطلع الفوق تلقى une source de chaleur، الماء هذاك يتيفابورا وتهبط لنا لا بودر باش تروح لي سيلو اللي راكي تشوفيه اون فاس. يعني هذاك الطيب يدخل في هذيك الصنعة، يلقى درجة حرارة معينة وين تتبخر المياه وتبقى غير لا بودر الصالحة هذيك باش تطلع منها لا بورسلان. ولا بودر راكم تشوفوا ليطاب الجاية اللي هي البريساج في لي سيلو. الوغ كل زون دوك حاب تشوفوا بلي كل زون عندها ان بوتي لابوراتوار تاعها اللي نديروا لي كونترول تاع لا زون هذيك باش نشوفوا. دوك نروحوا نفوتوا اللابوراتوار هذا باش نشوفوا واش يديروا. هنا ديما توج سي الكونترول ماتيير بروميير. وي نو سي الكونترول سي الكونترول دو لا زون سولمون. كيما فهمتك هيك بلي شاك زون ايكيبي دان لابوراتوار. بعد كي نخلصوا البروسيس وكل نشوفوا بلي شركه سافسير عندها ان لابوراتوار سنترال انديبوندون وحده، و دون شاك زون في البروسيس دو فابريكاسيون لا برودكسيون عندها سون بروبر لابوراتوار سي بور كونترولي لو بروسيس دون مانيير كونتينيو. وكيما راكي تشوفي هنايا لي زيكيبمون اللي راهم في اللابوراتوار هادو ان بروغرام دو كونترول داير سو دي فريكونس ريغوليير باش نحافظوا على لي بارامتر تاعنا باش يكون ان برودوي فينال كونفونابل كي ريبون او نورم.
الوحدة الثالثة سافسير 3 هي تخص في البورسلان اللي هي مشيدة c'est-à-dire elle a été pensée باه تكون ننجزوها c'est-à-dire elle va en 3 étapes. La première étape est déjà faite, elle est productive. On fabrique le carreau céramique une typologie la plus large possible. Donc, parce que la céramique, la porcelaine, il y a plusieurs typologies. Il y a le carreau émaillé, il y a le carreau émaillé poli, on l'appelle le lapato, le full lapato, il y a le carreau dans la masse, technique dans la masse, il y a le technique dans la masse poli, il y a les différentes typologies que nous نديروهم في المصنع تاع سافسير. تولي الشركة اهتماماً خاصاً بمنتجاتها، لذلك فالشركة تطبق مبدأ صارماً لمراقبة الجودة يتمثل في استخدام نظام أوتوماتيكي للمادة الأولية المنتجة عبر الاستعانة بمراقبين مختصين، فالمخبر المتخصص والمزود بأحدث التجهيزات يقوم بإجراء الاختبارات اللازمة. بعد إعداد الخلطة المطلوبة تفرغ في خزانات تحت الأرض، ثم يتم تدرية الصائل في مجفف لتجفيف الخليط وتحويله إلى بذرة، ثم تدخل البذرة إلى سلوات التخزين ومنها إلى مكبس التشكيل. الخلطة يتم بطريقة أوتوماتيكية ووفقاً للصيغ وطلبات الزبون، حيث يضمن إيصال المادة الأولية بطريقة متواصلة للأفراد، ولكل فرن صيغة مخزنة في ذاكرة الكمبيوتر. تأتي بعدها مرحلة الطلاء بطبقة مزججة، حيث يرش جسم البلاط لأي البسكويت بمادة لازجة بطريقة أوتوماتيكية، ثم تدخل إلى مرحلة الطباغة، والتي تتنوع حسب المعايير، والتي تكون في الغالب الطباغة عن طريق شاشات حريرية قد تكون مسطحة، وبعدها تدخل إلى مرحلة الأفران. هنا راكم تشوفوا رانا في اللابوراتوار تاع لا سافسير دو تو الجروب سافسير. المخبر هذا واش المهام تاعو يعني لو رول تاعو toutes les matières premières sont bien contrôlées, le process est contrôlé, le produit fini est contrôlé aussi. Tout ça on veille باش المواد تاعنا البرودوي فيني تاعنا الكل باش يكون toute une série de contrôles باش يكون يريبون aux normes وما يكون فيه حتى مشكل في البرودوي فينال تاعنا. يعني هنا المخبر بمثابة مراقب للجودة والنوعية التي تبدأ من المادة الأولية لنحصل على منتوج يتماشى مع المعايير الدولية. احنا حاليا ننتج وانتجنا حتى المقياس 1.20 60 على 1.20 ونقدر نروحوا لاكثر من هذا. لي ديفيرون فورما كونا اون ليزا سور لو مارشي وكما راكم تشوفوا في المعرض هنا يعني كاين عده مقاييس وعده اشكال معتبره. هذا الانتاج هذا خلانا نروح للخارج ونعرض هذا المنتوج الجزائري اللي هو فخرة للجزائر بصفة عامة والسافسير بصفة خاصة، واللي نقدروا نقولوا اليوم on n'a pas envie aux produits importés. On peut le concurrencer soit au niveau national ou international. Et on a les moyens et on peut le concurrencer sur tous les plans. Et on est prêt à concurrencer les produits هذو. الوغ بعد ما فتنا ليطاب الاولى اللي لا بريباراسيون تاع لا بودر، رانا في لا دوزيام ايطاب تاع البريساج والسيشاج. لا بودر اللي خدمناها تعقب دي بريس باش كيما راكم تشوفوا باش الكارو يبرون فورم. الوغ ومن بعد نعقبوا السيشوار اللي راهو هنايا باش ينحي ليميديتي اللي استعملناها
في البريساج. L'appareil هذه par exemple il sert à quoi? Alors cet appareil c'est pour régler les pressions اللي نحبوهم حنايا بارابور للكارو اللي نحوسو نخرجوه. Donc c'est automatique quand même, oui. la porcelaine c'est automatique. Oui, c'est automatique. C'est le même principe pour tous les carreaux céramiques. Alors كما راكي تلاحظي باللي كل زون نفوتوا عليها عندها son propre laboratoire. Alors ça c'est les contrôles sont très importants في la céramique. كما راك تشوفي في هذه la zone tout avec des fréquences اللي قراب لبعضهم pour avoir un produit fiable, on est obligé de faire des contrôles pendant toute la production. Quel genre de contrôle? De qualité de produit? Non. Alors on est là pour contrôler le process, pour le respect du process. On a fait كل بلاصة, on a des paramètres à respecter pour avoir un produit convenable. On n'est pas dans le produit fini. Ou في كل zone, on a des équipements اللي راكم تلاحظوا في هذا اللابوراتوار هذا, وين نديروا des tests réguliers باش تكون البروسيس تاعنا bien respecté pour avoir un produit final qui répond. Pour avoir un bon produit à la fin. Okay. كما راكم تشوفوا دركا سي لا تروازيام ايتاب، الايتاب هذه هي لا لين دي ماياج. هنا اللي راح نديرو لا غلاسور و لامبريسيون تاع الكارو تاعنا. On va suivre, on va vous montrer l'étape où on va mettre la glaçure et comment on va la mettre. Le produit, il est à moitié prêt. Oui, c'est un produit séché, pressé et séché. Il va passer à l'impression, à la glaçure et à l'impression. La prochaine étape, Lilia? C'est la prochaine, c'est la ligne d'émaillage. Maintenant, on va mettre la glaçure. On va vous montrer comment. Je suis lisse. Non, c'est la couche qu'on met au-dessus du carreau. هذيك اللي نحطهم الفوق. Alors هنا كيما فهمتك بالتا دوكا الكارو هنا اللي راح نديروا له لا glaçure. C'est une couche de verre qu'on met au-dessus. C'est l'application de la glaçure. ودروك من بعد نشوفوا l'impression. Comment on va faire l'impression pour ce carreau. كيما راك تشوفي après avoir placé la glaçure avec qui درنا la glaçure, donc نعقبوا la partie impression. كيما راكم شفتوا من قبل nous avons plusieurs modes d'impression في la céramique. عندنا le mode تاع la rotative ou le mode تاع la digitale. Ce que vous êtes en train de voir maintenant c'est une impression digitale. Donc le dessin qu'on voit sur le carreau هذاك, il passe par là de la machine. Oui, c'est une machine à impression digitale, c'est le même principe. Aussi, c'est automatique. Oui, on insère un dessin, le dessin on insère dans la machine, ou tu fous le habba après la glaçure, ou on imprime ce dessin. Mais on est toujours dans un carreau cru. Mais le carreau n'est pas encore fini. Non, c'est un carreau cru. Ah. Donc on va passer pour voir ce qui va se passer plus tard. هنا كيما راكي تشوفي, alors là on est dans l'étape où le carreau imprimé راح نديروه في des box باش نستوكيوه باش يروح للفور pour être cuit. Alors vous allez voir le principe qui va يدخل وكي va يمشي. On appelle ça un chargeur box. هنا سبيسيال يطم الكاع واش يخرج منه باش يروح للفور. باش يروح للفور. Voilà, c'est la dernière étape. Le carreau est imprimé دركا خلاص بقات له غير la cuisson. La dernière étape تاع la cuisson. Donc رانا في la quatrième étape. Donc on va passer la cuisson تاعنا. Alors ce qui se passe maintenant, donc toute la gestion de ces box se fait d'une manière automatique. Donc كيما راكم تشوفوا لهنا هذاك هو اللي راح يجيب لي بوكس ويهز ويدي لي بوكس اللي فراغاي واللي يقلبهم للمغازا ويدي لي بوكس بلان qui n'ont pas encore été cuits يروحوا للفور. Très bien. Donc نروحوا نشوفوا l'entrée four qui fait les carreaux, ils vont rentrer dans notre four. Donc كيما راكم تشوفوا راح نشوفوا كيفاه راح يهز لو بوكس هذا لو بوكس بلان باش يديه لا كويسون. D'accord. درك يديه البلاصه اللي راهي ديجا بروغرامي. هذا كاع يقدر له. فوالا. il est conçu pour ça. وراك تشوفي هذا c'est un box vide. يهز ثاني لي بوكس بلان باش يديهم لونطري فور. D'accord. Donc on va vers l'entrée four pour voir l'étape de la cuisson.
أما مرحلة الحرق النهائية فيتم حرق جسم بلاط البسكويت والذي تعلوه طبقة المزججة في أفران نفقية حسب درجة الحرارة المطلوبة، والتي عندها يتم نضوج طبقة المزججة. وفي الأخير بعد جاهزية المنتوج تأتي مرحلة الفرز ومراقبة الجودة للمنتج النهائي لتتحول للمرحلة الأخيرة، وهي مرحلة التعبئة والتغليف قبل التوجه إلى التسويق. راح نشوفوا دوكا لا ديرنيير ايطاب بعد ما فتنا على الفور ودرنا لوبسيون تاع بوليساج ريكتيفيكاسيون ولا كوب اون باس على لا ديرنيير ايطاب اللي هي لا سيليكسيون. دونك اون فوار كومون سباس لا سيليكسيون. كيما راكي تشوفي لي كاس هذوك رانا نفرغوا بهم باش نفوتوهم لا سيليكسيون. الوغ دون لا سيليكسيون عندنا زوج دو سيليكسيون، اون سيليكسيون فيزويل اللي دروك تشوفي سي اون بيرسون اللي حاطه ندير لها ان كارو ستاندار وتشوف كونت يا ان بروبليم فيزويل دير عليه افيك ان كريون فلوريسون باش الكارو هذا يعقب يديكلاسا ولا يعقب اون بروميي شوا. ومن بعد لا دوزيام سيليكسيون سي اون سيليكسيون اوتوماتيك اللي دير لنا لا بلاناريتي ودير لنا لي ديمونسيون اللي راكي تشوفيه هنايا قدامك. صافي دير شاك فوا لو كارو راهو يتحسب ويدير ويشوف بارابور او نورم إلا راهو كونفورم ولا لا. صافي دير سي لي ان ديفو اللي ديتيكتي هذا هنا ديتيكتي الماشينه ديتيكتي وانا ديكلاسيه وهنايا الماشينه هذه تقول الماشينه هذه باش الكارو هذا يروح ديكلاسي ولا ان كارو كي ريبون نورم. من بعد كيما راكي تشوفي اون مي دي بيل هنايا ورايحين نعقبوا لا ميزون كارطون. هنايا الوغ هنايا كيما راكي تشوفي امي فوتو اون امي دي باكي pour pouvoir mettre en carton. Tous les carreaux déclassés راهم يجوا في الكارطون هذاك القهوي وهذو سي دي كارو كلاسي اون بريمي شوا. هذه سي لومبالاج. فوالا. هذا سي لا ميزون كارطون. بعد تشوفي كومون فا ميت سا سور دي باليت اي سي دي. هذه مرحلة التعليب. تغليف ولا تعليب؟ تغليف. هنا سي لا بارتي تاع لامبريسيون. ونديروا لامبريسيون وين نكتبوا داكور لي ريفيرونس تاع الكارو تاعنا تاع الكارطون تاع الشركه تاع كل شيء. دونك هذا لاباغي اوتوماتيك هي اللي دير لامبريسيون تاع يكري سكيل فو écrire sur le carton. من بعد ليتاب هذه اون فا ميتر كيما راكي شفتي اون مي دي باكي دو 3 كارطون كون فا ميتر سور دي باليت. من بعد لي باليت هذو دوك نشوفوا وين نروحوا للماشين دو باليتيزاسيون باش نديروا البلاستيك عليهم. اي لا سي كارو سون بري et ces boîtes, ces palettes sont prêtes pour la livraison. Donc on va nشوفوا وين تندار la palettisation. Donc après l'emballage c'est la palettisation. C'est le plastique qu'on met dans la palette. Ouais, ouais. Voilà. D'accord. C'est la fin ici. C'est la fin. Très bien. مشاهدينا الكرام، بعد التعرف على مختلف مراحل تصنيع البورسلان في مجمع صفسير ننهي وإياكم عدد اليوم. نعدكم بزيارة أخرى لمصنع من مصانع الوطن. ترقبونا. سلام.